عزيزي الفيلمر عاشق السينما أينما كنت، أهلا وسهلا بك في أول فيديو من فيلمر لعام 2022. أما آن الأوان لتستيقظ من سباتك الشتوي، نايم طول السنة وانت قاعد تتفرج أفلام. حان وقت استعراض قائمتنا لأفضل 10 أفلام لعام 2021 اللي كانت سنة دسمة مثرية مليانة، خصوصا لما تقارنها ب 2020 الوبائية الجافة. فجهز نفسك، افتح لي الواتش ليست وجيب لك كاسة قهوة وبطانيتك وسجل معايا اسماء قطع فنية صدقني حتشبعك بصريا. ليتس جو. فيلم وحشك الانترو، وحشني وانت وحشتني. لو انت متابعني على السوشيال ميديا حتشوف كيف ما كنت قادر امسك نفسي وبدأت افضفض بمراجعات قصيرة في تغريدات وستوريات عن افلام 2021 بانتظار هذه الفرصة اللي اقدر اتكلم فيها ذحين واخذ راحتي. طبعا انا بالراحة كنت اقدر اسوي لك توب 20 في افلام 2021 وكلها افلام ممتازة، بس القانون قانون، فاحتراما له هي توب 10 زي ما هي، وحنجمع لك الباقي كله في قائمة شرفية دسمة شوية. وبما انه القائمة اصلا هي لللايف اكشن فيكشن فيتشرز، فالباقي كله حتكلم عنه بسرعة وبعدين نخش على القائمة الشرفية. اوكي، فحنبدأ بالافلام الوثائقية واللي شفنا منها جليتش ان ذا ماتريكس، فيلم جدا رهيب. سمر اوف سول لا يفوتك، والوثائقي حق البيتلز اللي اخرجوا بيتر جاكسون. اما عن الانيميشن فانصحك تشوف رايا اند ذا لاست دراجون، واذا جوك ياباني روح على فيلم ديمن سلاير ممتاز. اما اذا تبغى تشوف افضل فيلم انيميشن في 2021 فهو باختصار ذا ميتشلز فيرسز ذا ماشينز. وننتقل لمجموعة الافلام العربية واللي شفنا منها اللبناني دفاتر مايا، والمصري سعاد، والأردني بنات عبد الرحمن. لو شفت أي من الأفلام هذه في سينما حواليك السنة هذه لا تفوته. وأخيرا أفلام السوبر هيروز والبلوك باسترز، طبعا ما تتخيلنا أدخلهم في التوب 10 فحطهم هنا في قائمة صغيرة. شفنا منهم تشانغ تشي، فري جاي، ذا ماتريكس الأخير، وزاك شنايدرز جاستس ليج ايضا كان جيد. واخيرا طبعا افضل فيلم سوبر هيرو في 2021 ما يخفى عليك انه سبايدر مان نو واي هوم، اللي بفان سيرفيس ذكي عيشنا حنين رهيب وعيشنا تجربة سينمائية لا تنسى. اما الان فكفاية لعب يا صديقي، ويلا بينا على القائمة الشرفية وبعدها نروح على التوب 10. ليتس جو. تبدأ قائمتنا الشرفية بذا ديسايبل، فيلم هندي فني بديع عن الإصرار والشغف ويعرفك على سين الموسيقى الشعبية في الهند. سبنسر، 3 أيام في حياة الأميرة ديانا الملكية بأداء ممتاز من كريستن ستيوارت. المخرج الشهير ريدلي سكوت هذه السنة رجع لنا بفيلمين، هاوس اوف جوتشي اللي كان مسلي أكثر، وذا لاست دول اللي كان مكتوب أحسن، وكان فيلم جيد الصراحة. زعلت جدا على فشله في شبابيك التذاكر. في الفيلمين مين بدع؟ الرهيب آدم درايفر اللي كان مولع في 2021، لأنه غير هذه الفيلمين عنده فيلم ثالث كمان اسمه أنيت، موسيقي فيه أغاني جيدة وأداءات جبارة، بس كان مسرحي بزيادة علي، بس أعتقد أنه حيعجب جدا الناس اللي تحب الميوزيكالز والمسرحيات. بيج اللي رجع فيه نيكولاس كيج، فاكر نيكولاس كيج؟ ايوه لسه حي ويمثل، وقدم أداء مفاجئ رهيب في قصة فنية جيدة. باسنج، دراما بيضة وسودة رائعة عن الصداقة وكيد النساء والغيرة بأداء جبار من تيسا ثومسون. ذا جرين نايت، أسطورة من العصور الوسطى تقدمت بشكل فني بسينماتوغرافي مبهر. ذا باور اوف ذا دوغ، ويسترن بطيء هادئ بس يكافئك في النهاية بأداء ممتاز من بنديكت كامبرباتش. لاست نايت إن سوهو اللي رجع فيه المخرج إدغار رايت وعطانا قصة عودة بالزمن في حبكة لطيفة بصورة وأفكتس حلوين. تيتين، الفيلم الفرنسي اللي فاز بسعفة كان، مجنون مريض متخلف، ما أقدر أحكيك أكثر من كذا، لازم تشوفه. ريد روكيت، فيلم شون بيكر الجديد، أيضا مجنون
ومسلي جدا جدا جدا، ما حقدر اقول لك عنه ولا شيء، لازم تشوف. بيلفاست اللي رجع فيه المخرج والممثل العريق كينيث برانا واعطانا قصة مستوحاة من طفولته في مدينة بيلفاست في ايرلندا الشمالية. دون الملحمة السينمائية الجبارة الناقصة للأسف، اللي لو كملت كانت بالراحة تدخل أفضل 3 أفلام في السنة. وأخيرا دونت لوك أب، أفضل كوميدي هذا العام، اللي يتكلم بشكل ساخر جدا عن مواضيع مهمة جدا على مستوى الكوكب. تعبتك معايا صح؟ أدري، بس إيش أسوي يا أخي، والله شفتها كلها وكلها رهيبة وتستحق المشاهدة، ما أقدر أضحي في ولا واحد منها. عاد أنت شوف إيش اللي يناسبك وسدد وقارب. أما الآن فحان وقت الاستعراض المتين التخين السمين لأفضل أفلام سنة 2021. Let's go. The Great Plains, Arthur Howitzer Jr. transformed the series of travelogue columns into the French Dispatch, a factual weekly report on the subjects of world politics, the arts, high and low, and diverse stories of human interest. 1 hour to press. You're fired. Really? Don't cry in my office. المخرج ويز أندرسون يرجع لنا بفريماته الموزونة وأصحابه طقم الممثلين القريب على القلب بقطعة فنية صعب جدا أكون محايد فيها. يمكن ما هي بأهمية باقي الأفلام اللي على الليستة، بس صدقني حتشوفها وتخرج متسلي جدا وعينك مليانة. 3 أفلام قصيرة جمعها مع بعض كأنها 3 مقالات أصدرت من مجلة الفرنش ديسباتش الخيالية. رسالة حب للصحافة مليانة سينما ومليانة فن ومليانة تسلية، كفيلة بإيقاظ وإضحاك الطفل الذي بداخلك. In this house, the chances of achieving the kind of success that you're talking about is just very, very unlikely. Okay, you're making a mistake, but I'm gonna let you make it. Watch him hit a few balls. All right. So tell me your names again. I'm Venus. I'm Serena. So what'd you think? أنا قربت أنسى قد إيش ويل سميث ممثل متمكن، بس رجع ذكرني الحيوان. قصة الأختين ويليامز أبطال لعبة التنس وأبوهم المدرب اللي اختار لهم هذه المسيرة منذ طفولتهم. كينج ريتشارد فيلم يدفعك تتفكر وتتساءل عن مواضيع مهمة وفي نفس الوقت يخليك متسلي ومتشوق طوال مدة عرض. Stay with you for the rest of my life. I've never done anything without my family before. فتاة في مرحلة اكتشاف ذاتها تبدأ تلاحق حلمها بالغناء. المشكلة إنه أهلها أبوها وأمها وأخوها كلهم من الصم، ويعتمدوا عليها اعتماد كامل في ترجمة لغة الإشارة وتواصلهم مع الناس. مبني على فيلم فرنسي من 2014 كودا، قدم دراما مؤثرة بحوارات جيدة وشخصيات مكتوبة صح بأداءات جبارة. تخيل إنه كل الصم اللي موجودين في الفيلم هم أصلاً ممثلين صم فعلاً في الحياة الواقعية. By the pricking of my thumbs, something wicked this way comes. Are you a man? Aye, and a bold one, that dare look upon that which might appall the devil. ملحمة شكسبيرية يا صاحبي، كتابة وإخراج جول كوين، وإنتاج وبطولة زوجته فرانسيس ماكدورماند العريقة، وبطولة أيضا الأصيل العريق الاستثنائي دينزل واشنطن. تحب المسرح؟ يروق لك الأدب؟ تموت في المونولوجات الشكسبيرية الرنانة؟ أهلا وسهلا بك في فيلم يحمل كل هذا وأضف عليه صورة سينما الكوين براذرز. How many people are coming? There'll be 4 of them. Richard, Linda, this is Jay and Gail Perry. Thank you for agreeing to meet us. You're welcome. I'm gonna leave you alone. Let me know if you need anything. ماس، فيلم الفقد الأهم في سنتنا. زوجين يقابلوا والدي الطفل اللي قتل ولدهم في حادثة إطلاق نار في مدرسة، ويبدأوا يحاولوا يتصالحوا مع المأساة. إيش أحكيك؟ الحوارات العميقة، الأداءات الجبارة، التفاصيل الصغيرة الرهيبة، والإخراج المتقن رغم البساطة. باختصار هذا ماستر كلاس في كيف تسوي فيلم حواري في مكان واحد. Ja. Markus Hansen. Mit navn er Otto Hoffmann, og det er Lennart. Jeg var med samme tog som din kone og datter. Hvad ved I? Jeg synes, du har krav på at vide, at
det ikke var en ulykke. Mette sker, far. الفيلم الدنماركي اللي مسحوب عليه من الكل وكان مفاجأة بالنسبة لي. رايدرز اوف جاستس بكل بساطة حقق معادلة الفيلم الفني الناجح تجاريا. مواضيعه جدا جدا مهمة عن الفقد وتجاوز الغضب والانتقام، ومسلي جدا، مضحك جدا. الشخصيات الأساسية والثانوية كلها مكتوبة بعمق، وفي نفس الوقت تستحق ضحك ناهيك عن طبعا جرعة أكشن وإدرينالين لا يفوتك. To visit planet Earth, you'll have to be born as a human child. I get a hug? At first, you'll have to learn to use your new body, to move your arms and legs. You will learn to walk and run, to use your hands, to make sounds and form words. There will be so much for you to learn and so much for you to feel. واكين فينيكس يشتغل كصحفي للراديو، تترك له أخته ولدها الصغير عشان ياخذوا معاه في رحلة عبر الولايات تعلموا وتعلمنا الكثير. التربية يا أخوان، والله العظيم التربية مسؤولية الله العالم بيها. الفيلم قدم علاقة إنسانية بين خال وولد أخته رهيبة، واقعية جدا، مضحكة ومؤلمة في نفس الوقت، وتعلمك الصبر. أنصح فيه لكل أب وأم، أي أحد عنده طفل صغير لازم يشوف هذا الفيلم. I saw you at the beach today. I didn't see you. I saw you. The little girl lost her doll. She wouldn't stop crying. Children are a crushing responsibility. Happy birthday. وإلى فيلم آخر عن مسؤولية التربية، قصة البروفيسورة اللي في أواخر الأربعينات وتروح إجازة لليونان، وهناك تشوف أم صغيرة وتعاملها مع طفلتها، وتتذكر شبابها وتعاملها مع بنتينها الصغار. أوليفيا كولمان وجيسي باكلي باختصار شديد من أفضل الممثلات اللي يشتغلوا في عصرنا هذا، والدليل روح شوف تعاملهم مع هذا الفيلم. صحيح إنه النص أصلا مكتوب بشكل جبار، إلى إنه الممثلتين من طراز فخم. I have an original rock musical. Hey, boy genius. That I have spent the last 8 years of my life writing. He's getting out. You're gonna be rich and famous. And rewriting. 8 years! And the time keeps ticking. Tick, tick. You need to ask, are you letting yourself be led by fear or by love? Fear! 100% fear! في المركز الثاني فيلم من جانرا يمكن ما تعجب الكل. أنا شخصيا ما أفضل الميوزيكلز، لكن تيك تيك بوم ناسبني جدا. شاب مقبل على 30 من عمره يبدأ يسمع تكات عمره، وهو يحاول يلاحق شغفه ويحقق هدف في كتابة المسرحيات الموسيقية. قصة جوناثان لارسن الحقيقية هي أصلا مؤثرة وملهمة لأي إنسان وصاحب شغف. جيب أندرو غارفيلد يمثلها ويغني أغانيها وحتطلع لك تحفة فنية. أثرت في أنا شخصيا الصداقة، الحب، الشغف وغيرها مواضيع في فيلم بستركتشر مميز وأغاني حتعيش معك. Da, hvis du glad i meg, hvis du elsker meg, så da fikser vi alt det andre. Ja, jeg elsker deg. Men jeg elsker deg ikke. Ending the game is like changing the name of your favorite song. Skjønner du liksom hva du er i ferd med å gjøre nå? Skjønner du hva du ødelegger og... Ja, selvfølgelig. عمري ما توقعت انه افضل فيلم في السنة بالنسبة لي يكون دراما رومانس وشوية كوميدي، بس فعلا أسوأ شخص في العالم هو افضل فيلم في العام بالنسبة لي. حالة الضياع والبحث عن الذات اللي تعيشها الشخصية الرئيسية وهي مقبلة على 30 من عمرها، أعتقد يقدر يتصل فيها جيلي بشكل رهيب. رومانتيك كوميدي من النرويج يأثر فيا بهذا الشكل، كيف؟ قصة عن الحب والعلاقات والبحث عن الذات،
بحوارات متقنة. يعني في حوارات كذا تقصها من هذا الفيلم وتخليها حكم لأجيال قادمة. أداءات جبارة، الممثلة أخذت أفضل ممثلة في مهرجان كان، والنهاية كانت مؤثرة جدا جدا لأبعد درجة. The worst person in the world يا أصدقاء. Jag vokste opp med kulturobjekter som var fysiske. Jeg ble interessert i dem fordi vi kunne omgi oss med dem. Altså vi kunne plukke dem upp och hålla dem i handen. طبعا ممكن تجيني تقول لي فين ويست سايد ستوري حق سبيلبرغ، او فين درايف ماي كار الياباني، او فين لوكريش بيتزا حق بول توماس اندرسون. حقول لك رغم اني متاكد انها 3 افلام جباره الا انه ما قدرت اشوفها قبل ما اصور هذا الفيديو يا صاحبي، فللاسف ما استطعت اني اضمنها في القائمه. بس بشكل عام هذه 3 افلام لو لقيتها في اي سينما اجري عليها، ما تحتاج قائمه، اكيد افلام جباره. وفي النهايه انا اكيد ما قدرت اشوف كل الافلام في السنه، يعني الا ما فاتني فيلم فيلمين. اكتب لي هم تحت في التعليقات لو انت عرفتهم، ولو في انت عندك افلام تشوفها افضل من الافلام اللي انا ذكرتها طبعا شاركني رايك، لانه اكيد استقبالنا مختلف، اراءنا مختلفه، اذواقنا مختلفه. شاركني ايش افضل افلام 2021 بالنسبه لك تحت في التعليقات، وسبسكرايب حيسهل تواصلنا في الفيديوهات القادمه. لايك لو اعجبك الفيديو، ودائما كون في المر. لغة الإشارة لهم وعليهم وفوقهم وتحتهم. أبو الهبل.